واش الدراري الدريات، مرحبا بكم في فيديو جديد. هذا الفيديو هذا غادي نهضروا فيه على واحد الفيلم اللي دار واحد الضجة كبيرة في السوشيال ميديا. هذا الفيلم سميتو Gaza Street. نبداو على بركة الله. في هذا الفيديو هذا غادي نعطيكم نظره عامة على الفيلم. الا كنتي مزروب بصراحة غير سير تفرج في الفيلم، راه فيلم واعر بزاف. اما الا بغيتي تتفرج غير في الملخصات ديالو، عليك الا تشترك معايا باش يوصلوك كاع الحلقات. الفيلم كامل كيدور على جوج وليدات وبنت اللي لقاو واحد ال sac عامر بالفلوس وما عرفوا ما يديروا به، وزيادة على هذا البوليس كيقلبوا عليهم والمافيا كتقلب عليهم، وعاد هما ما عندهم فين يباتوا، يعني متشردين غير في الزنقة. بصراحة الفيلم عجبني بزاف لحقاش قدروا يعالجوا فيه بزاف ديال الظواهر اللي كاينه في المجتمع ديالنا، منهم التسول، منهم الادمان على المخدرات، منهم استغلال الدراري الصغار. بصراحة انا بغيت بزاف ديال الناس يتفرجوا في هذا الفيلم هذا باش يقدروا ياخذوا منه العبرة، في نفس الوقت بعض الناس يتعلموا كيفاش يتعاملوا مع ولادهم الصغار. بصراحة اللي زاد عجبني في هذا الفيلم بزاف هو قدروا يعطيو فرص لواحد الدراري صغار باش يبينوا على الموهبة ديالهم في التمثيل، وهذا الشيء هذا ما كرهناش نبقاو نشوفوه في بزاف ديال الافلام المغربية. الا كنتي باغي تفرج في ملخص ديال هذا الفيلم هذا، عليك غير تشارك معايا باش يوصلوك كاع الحلقات اللي غندير عليه. كان معكم خوكم مصطفى، تهلاو.